وصول السفن الحربية التابعة لتركيا والولايات المتحدة الأمريكية وجورجيا وأوكرانيا وبلغاريا إلى سيفاستوبل للمشاركة في مناورات نسيم البحر 97 التي ستبدأ رسميا يوم 28 من أغسطس الحالي يشير إلى التجسيد الأولي لقرارات قمة مدريد الهادفة إلى توسع الناتو شرقا وإلى اقتراب قوات الناتو من الحدود الروسية. روسيا التي لن تشارك في المناورات استطاعت عبر دبلوماسية بريماكوف إقناع الولايات المتحدة بتغيير تسمية المناورات، حيث كان من المفترض أن تجري تحت تسمية انتفاضة المقاومة بمساعدة الجيران الأقوياء. واستطاعت أيضا تخفيض عدد الدول المشاركة، حيث امتنعت اليونان ورومانيا عن المشاركة في مناورات نسيم البحر. وبات واضحا أن روسيا التي وقعت مؤخرا مع أوكرانيا على اتفاقية تقسيم أسطول البحر الأسود أضعفت إلى حد كبير مواقعها في هذه المنطقة التي تتنافس فيها تاريخيا مع تركيا، وسمحت بشكل من الأشكال بتزايد التواجد الأمريكي. مناورات نسيم البحر ستزيد من عدد الدول الراغبة في الانضمام إلى حلف الناتو، فمن المعروف أن جورجيا ذات العلاقة السيئة مع روسيا تسعى جاهدة للتحالف مع الولايات المتحدة في جميع المجالات. أما بلغاريا التي ساءت علاقتها مع روسيا فتنظر بتفاؤل إلى إمكانية أخذ الإذن من الولايات المتحدة في المشاركة ولو بالحدود الدنيا في مشروعات الناتو. أغلب الظن أن أوكرانيا ستحافظ على العلاقة الناشئة الجيدة مع الولايات المتحدة، وستناور مع روسيا للحصول على تنازلات أكثر فيما يخص التقسيم اللاحق لأسطول البحر الأسود. ومما لا شك فيه أن روسيا أصبحت في موقع حرج بعد اقتراب قوات الناتو من حدودها، ويبدو أن القيادة العسكرية الروسية لن تصمت حيال مشاركة الأشقاء السابقين في مشروعات الناتو، لكنها لا تملك التأثير المادي والتقني لإقناعهم في العدول عن ذلك. أكرم خزام، الجزيرة، موسكو.